الدنيا بشان سوق الدات الدنيا مشاركات نموج ولما خدت دابت الدنيا ممر دنيا دان دينا لا بد لها من الانتهاء بكت تمر مقب مقالا الراخاتي مقالا ديت الدنيا سفينة تركب وتنزل دنيا مكينة نيابة الرابوت الدنيا بيت تخرج وتدخل دنيا منانس الرابات الدنيا ظل دنيا شايانة جلاخات لا تحزن بما فاتك أيها المسلمون اتقوا الله تعالى صدى ربي حاجة بيسر صدى ربي حاجة بيسر دم سخين يفاقب بوينو رفني من بلاخنا متى ساتي الرب اللينكم من نبيوتات من واهين التبوت من كعبان الرجرت من خيست ربين وان آخرت جنة التين أرقت سن وجي خيس خاي فارو دنيا را وان برو جنة التسين تو إسيق وفا خيس خاون قفتين نگه من دلقا إسيقون قفتين نگه دنيا نسو جرات چوبات هجين انجرو هجين جرات چوبان جنن انجرو غافا من خنا قديست واني تكسر رانفورمت فارو دنيا را حقيقة دنيا را جالل دنيا سلا قتي دنيا را همن را وانقو يابرو تملكو اتو مقالا ميشاق ثابتة تنتهو قفتين نقيا خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير يوما في أسواق المدينة قافتك نبين قبه جمعة فرتي مقالا مدينة خيسنا النوف قبه يروتنا هولاتك بشا قلشا قرن قمني بختاوي موقتي دربمي أرك قل لنا مقالا ايقوفس ترتيب من نسان الرجل داوت شوف بين بين داوت مقالا سن يروسن ادو قشاشا ادو وات دربن موقا سنت ilmo hola baktite gurran qamne rayfa lafatti ciftu ark nabiyina alayhi salatu wassalam demsa sayaro hunda ergama rabbin ittikhanne dabarsu fi ummata qajal fama ummata dabarsu antef ofe bakkasan geyse holasan gurra isinin qamne san akkana qabe أيكم إسن الرائن يوتو أولا خنفرة جين فقالوا يا رسول الله إرقى ربي إسينو جراتوه مانا منقوتو أكسي وجي بختي دوتو وجراته قرن كبدو معنان كبدو قتين كبدو مالتو تنها جميتنا ملتي لا جانين أيين فقال صلى الله عليه وسلم والله للدنيا أهون عند الله من هذه عليكم أو كما قال صلى الله عليه وسلم والله دنيا ربي برتقتين كم قتيد أبو هولان كن اسم برقتين بالرجين هنقوان نخن سنبرت فتمت جالا ربي برت دنيا تغتين كم نجين شاخل لتخيس يرغن لو كانت الدنيا تزين عند الله جناها بعودة ما سقى كافر شربة ماء وسوقتي قبات والرئيس كفرغن بشان نباسو جين من نمو خيست والقطاتو شاخل لغين يخن وريسان كين يخن حساب آخرة خيس جرات مليقتين كم ماليني ترتيب خنركت جاني قافة أيام دنيا خنشني أيام خليساتي يوم مفقود جنين قياب مته وان كيس خايمي خندومي ويوم موجود قياء الرجل خن
harkaa qabdu jaaniin ويوم ممدود قيا أجل خيوت سجيه تديم تساني بورو ويوم موعود قيا وعده سيك بني لكوفس ساعة الرجل جروساني قيا أروز خيتي خنساني أروز فوران بانوا قيا وعده سيك بني يومينات ساعة نغتيفة دواجر تساني دردرمت لافت الربافت ددبت وان دران هنقون وان دران نياتو نياتشو ددبت سعان دواجر تقويا وعد قبض سني وعد خيسني تسيهرك سمولتشو قبض أفرفان واليوم الخامس يوم مشهود قويا الدبباي ولقب ما سني قويا شنن كانت يسي إفخيسي لالت يروهن دا أيام الدنيا الأيام عند الله 5 أيام قويانة قبض شنن ومخنا توكو خليسا خن هرقنسا شوفامي خايمي ساني قلقل بنتي دبستي وان ايتويتي وان رايتي قوتو رايتي قرأتي رفتا توكو خاماتي سحر كجر لا تحزن بشان قنقمي خلفات بولولين هنگسيا في رقبر بشان قنقمي وان قنقمتين هاجمن الدنيا بشان سوق الدات الدنيا مشاركان كرسي ميلة تكون دابت الدنيا مشاركان نما وجه ولما خطي دابت نمني كرسي الرتاو ميلا قباتو ملي ميلا ولو قباتو ملي رنتيس دنيا ماتي قبدا حواسا قبدا قمتشو قودتي رابستي جراتشو برباچس الدنيا مشاركة الدنيا ممر دنيا دان دينا دنيا خرادي مخنا لا بد لها من الانتهاء بكت تمر مقب مقالا الراخاتي مقالا ديت أبدا بكت رابت تقبت الدنيا سفينة تركب وتنزل دنيا مكينة نيابة الرابوت الدنيا بيت تخرج وتدخل دنيا منانس ترابات الدنيا ظل دنيا شايادة جلاخات حال خنان أيامني المنا ما خنهرم يخن لا تحزن بما فاتك إبليس نيوغو خبسين به هوغو خبسين به هرار سيقل لكس أمة مؤمنة قفان نجاج لا بهودن ده هوغو خبسين به وان براتين سيددب دنيا نان سهرارس دنيا سهرارس يرقى قوقوغا سيرويسيس وان قدو لماني المنا ما خنهنا بل لما خجباتي في التمنيات هوي حملي قوقوي دون سهنا ربي وعد ساخن نقاس سيقونا إبليسني وعد جبوس سيقونا تيسر دويت هرق دويت تكان من حياة لمين مخنا تايق خيال دوات وانا كان سايسار كان جر دواتا توقو خنا خان مو خيال دواتا سنكستاتي كستهوتي سي سن شراخية جا شران سن ندفا ندبر سوسوبان سيدبر سنيبير هقو في الراس صداتا نبيتا هقو قوقوتي نرويتا في الراس صداتا غافا عنقو سكن ندمني غافا عنقو سكن ندمني غافا تيغتيتا كان قمني غافا حاجا سن قمني مال سيغوران ونخو سيملا سيملين تهو سمقونا جنة جرا سيتول چنيت هنگا قيان سن قهو هنگا ورقان سن أبا ملتايف خنمو أكسم السيراني سينتان أتي تمني فوتير رفتا إبليسني أكسنا مقونا شيطان نكسنا مقونا الحياة الدنيا يعرتنا سيدبرس تنفان تيتي جيت تبرو سفدا هنگا ونسون جيسيسا نسنبدت
أما سنفدا جولن سموسي ترتيبة تقولوا دبدتون الرقدوسي وأما اللتيفت وان كايت نينر كدجت أبدت أشرينان دبدي أما استان هوته قرين صدر كان بيوما في خنه قرين إبادة خيستياتي أولياتا تاركته قرين دنيا سنكستاتي خايته هقوت رفع دبي متى فهوت بودآن التمنيات حياة إبليس نما سفر لك استيت في هذه الحياة فورمولانسي وردي واقنع بما قسم الله لك أكمي كيسا سلكتاتي باتا توك والرب سيخن جالا وانسي حرك جرو جالا إفت جمد إفت نما إفركتيت نما إفك جمد الرب يركتشو دندا إفت جمد جلاد ديوان إبليس نمت ياسو إفت جمد قامخي إيقاد رفيس سخيمي چد بريفتو إفت جمد چهردو أولي حمتو شيطانات يدريتك ورد بما قسم الله لك والرب سيخن جالدو هنگا قبدو وان قبدو بيكدو مال قبداتي مال قبدا تايتين تلي وان قبد تكاسمو قبدا لما نددب دمالي تكا فيا قبدا وان دلي دولب دمالي تكا نجي قبدا حربي خيسن جرتو تكا دنديتيني رب دمالي دنديتي مالك دلقو قبد وان قبدو دنديتي سن خايدو دنديتي تبيكر تكا بريدنا قبدا تكا المكانات المكسيتيات وهكذا وان قبدو سن افت ثانيا عمل واشتغل بما كان في يديك وانسحر كجر هجر وانسحر كجر هجي هدو يربدي هجي الدنيا يربدي طاعة الله شغل والله طاعة ربي دلق واقرأ القرآن ورتل قرآن دبس برنوت خطابة دبس مسجد خدم نما حواسخ يتجاجل هجي بافدو يو هجي مالك ربت فتنا خيسوان جرتوف هجي سنين جيسا فلا تدع نفسك في فغرات لبوتك بلا شت كاهن هجين على إفن تيسسن هجين على تاون مو إبليسي كلا قدو بنونا نتيسامي دلغان قبدومي نقبد دلغا نولالتي مالي لنجرتي دبدي مالي أني دلغان قبو أني دندو أنا ديدي جلا سلبيات هنجرت ربي برنجرت نقبد هجي دبس والخي تيسي أنو جين قبدو جين خي لفع ضعيفة نمدد دبدين برباد خدم دلق والخي غرغاري وان دنديسو دلق يونبدي مجان قبدو تبدو وجين مجاخيتي وج إرام فتشيس هولا إبليسان بنفت ميچدو ديكدو بشاني وج جرادو إرى قد درق جيستيني مجر بشاني وج جراد أدم بي بشاني وج فطهر طاهردو دبس تبردو هذا في أباخي درقت تاي دقي فردو ديمي هريا هذا أباخي تي غرغار مولدو حواسا خيستي بيكمي دلغان قدون سحر كجرا أجبودا دلغات تمالك أركتو إيقن أركت تقف سيمانا تاية دلغان كمون شابه أكمي دلغان سيبرباد دي سيبلوفت سيوانا تدن ديسون بيني أكمي هجي مولد سيوان سلاعتي قبدو في الرد دقت وسما ديمتو إبليس نخبو سباس بناه اللكسن إبليس دب سوان فايدا سيكم صدفة وحذر سرتي إيقادو والرب تسدلن سي سرا إيقادو أكا هاويا سنجرشي أكا تبيرو الرسين دبل أكا إلا طويانا السنوف إيقاد دنيان تنبورونا بوروسني وجين طليلة هجرادو رافما خيس جرة رافما هنقوتمن كورين بشاني وللاقني بلق جتة غمسي يوقو فجات دجاتي قفا يوقا وركتة اوتي بات خاران قلا يوتي
خرا قد الرابنو تا أنقل لك استيط الرندي من إيقب وانتظر الفرج من الله عز وجل دعاء نبي ربي هدو قرسا جبيس اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن واسدت في الراخلة واسدت تنسن يرو كنت في الراخلة من الهم والحزن ومن العز والكسل ومن البخل والجبن ومن غلبة الدين وقهر الرجال لما الرسول عليه الصلاة والسلام خلاص الانجراد هكذا حقيقة الدنيا اطمئن فيها سبات أركض مسجد ربي خيست واسد لكسن واسد ديسن واسد سياركام بين حياتك ورد بكد يمتد توك ودوه الدميسون الرنفتن يرو هنده ودودو صلاتي ودوا وجي بلسني واللولا بشاني ودودو عبادة ودوا جبيسي سنكي زلالم سياركام بان سياتو ودوا جبي فدو بشاني وجي بلسني واللولا يرو هنده ودوا تشاغلن طهران جراد تك لما فا مسجدتي بك مسجد نجرو مسجدتي ديمون ددبين ميلخي مسجد واللالين دل مسجد خرا شيطان نسين كتن يو دلجته مسجد دهاچون دنديسو جلادي دي ميلخي مسجد خيسي قلچو برد فلم صدفة يرو دقيقة مراسف يرو فيتت مسجد خيسا قتاو برد منبو إدو برقانا منتلو كبسة التفيو وسبتال الدنيا رت ربين تجاجل ورى إبليس أركابه رابيت مسجدا وسبتال قرقودا قندهم دخيست ربي ورى إبليس ركبسته أركابه ركبسا فيوف يعلموا بربادف مسجد دنيا رابطة بريو مسجد نقلي وقال وسبتال فيات قال لك وجه وللترتن سداريس سنكبس أني قلبي قامة هند داريس لفا خود الدبد وسبتال ايتي يرو فيو قبدا ويان تكمو دوامتي زلالمت مسجد خيس قتاو برد وسبتال رحمن كان الدنبهن دنياتن انجفتي وان بربادو تقهوني دنديس رب ترتيب ساربنا هاقول عباد الله صلوا وسلموا على المرسل رحمة للعالمين فقد أمركم الله بذلك رب العزة في كتابه الكريم قال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا واهب القيات يا من يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.